السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن علاج مرض الزهري. طبعا هذا المرض مرض من ضمن الأمراض الجنسية اللي بتنتقل من الشخص المصاب للشخص السليم عن طريق الجنس. هذا المرض بيسببه ميكروب اسمه تريبونيما باليدم. وهذا المرض بينتقل يعني جنسيا من الشخص المريض إلى الشخص السليم، وبيمر بأربع مراحل: مرحلة أولى ومرحلة تانية ومرحلة كمون، ثم المرحلة الأخيرة وهي أخطر مرحلة هي المرحلة الثالثة. في المرحلة الأولى بيحصل زي قرحة، وهذه القرحة غير مؤلمة وبنسميها شنكر، ودي بتحدث على الأعضاء الجنسية زي الفم أو الأعضاء الجنسية أو المستقيم. وده بيوضح المدخل بتاع الميكروب. وهذه القرحة غير مؤلمة وممكن تمر بدون ما يشعر بيها المريض. وهذه المرحلة بتبقى معدية، اللي هي المرحلة الأولى، وبتختفي هذه القرحة سواء بعلاج أو بدون علاج، بدون ما يلاحظ المريض هذه القرحة. بيدخل بعد كده في المرحلة الثانية، والمرحلة الثانية دي أيضا معدية، وبتتميز بارتفاع في درجة الحرارة، طفح جلدي على الصدر أو البطن، وهذا الطفح ممكن يصيب راحة اليدين وباطن القدمين، ويحصل تورم في الغدد الليمفاوية، ويحصل فقدان للوزن وسقوط في الشعر وصداع وإعياء وتعب، والمريض يحس ان هو تعبان جدا. هذه ايضا المرحله معديه جدا، وبتمر على الانسان تاخد فتره اسابيع. وايضا هذه المرحله سواء بعلاج او بدون علاج المريض بيشفى من تلقاء نفسه، ويدخل المرحله الثالثه اللي احنا بنسميها الكمون، او ما قبل المرحله الثالثه اللي هي المرحله اللي فيها المرض بيستخبى خالص، ما يظهرش اعراض على المريض. بعد حوالي 7 سنين تبتدي الكمون دهوت 50% من المرضى يتحولوا إلى المرحلة الثالثة، و50% ما تجيلهمش أيضا المرحلة الثالثة. المرحلة الثالثة ده المرض بيبقى خطير، وممكن يصيب المخ، ممكن يصيب القلب، ممكن يصيب الشرايين زي الشرايين التاجية للقلب أو شريان الأورطة، وده ممكن يؤدي إلى الوفاة، ممكن يؤدي إلى الجنون أو صعوبة في المشي، أو ممكن يؤدي إلى فقدان للسمع أو للعمى. كل ده ممكن يحدث في المرحلة الثالثة. طيب بالنسبة لهذا المرض، هل له علاج؟ نعم، هذا المرض له علاج، ولازم ان احنا نكتشف هذا المرض اما عن طريق الكشف الطبي او عن طريق الفحوصات. وطبعا الفحوصات هي اللي بتوضح لي اذا كان هذا المريض فعلا عنده زهري ولا لا. احنا بنعمل فحوصات مبدئية على اساس ان احنا نعرف هذا المريض ممكن يكون عنده زهري ولا لا. بنعمل اختبار الار بي ار والفي دي ار ال. لو ظهر ان هو ايجابي بنعمل الاختبارات التأكيدية وهي التي بي اتش اي، وبنعمل اختبار الفلوريسنت تريبونيما انتي بودي ابزوربشن تيست عشان نتأكد فعلا اذا كان هذا المريض عنده فعلا زهري ولا لا. في حالات كتير قوي بتبقى إيجابية في المرحلة الأولى اللي هي الاختبارات الأولية، وتبقى سلبية في الاختبارات التأكيدية، وبالتالي هذا المريض يعتبر سلبي تماما من مرض الزهري. طيب بالنسبة لعلاج هذا المرض، هذا المرض له علاج، يعني من ضمن الأمراض الجنسية اللي له علاج،
ويجب علينا إن إحنا نعالجه في المراحل المبكرة لهذا المرض، لأن في صعوبة في علاج هذا المرض في المراحل المتأخرة، لأن مجرد ما حصل إن الخلايا بتاعة الجسم خلاص اتدمرت، خلاص مش هيحصل إعادة في النسيج مرة أخرى. وبالتالي في المرحلة الأولى وفي المرحلة التانية وفي المرحلة الابتدائية من الكمون ممكن ندي حقنة بنسلين 2.4 مليون وحدة بنزياسين بنسلين عضل. دي كافية إن هي تقضي على المرض من 90 ل 100% من الحالات بتشفى تماما بعد هذه الحقنة. بالنسبة لمرحلة الكمون المتأخرة اللي هي بتبقى حوالي بعد سنتين من العلاقة، بندي 3 حقن، كل حقنة في أسبوع. يعني المريض بياخد 3 حقن على مدار 3 أسابيع. الحقنة عبارة عن بنزاسين بنسلين جي 2.4 مليون وحدة، والمريض بيشفى بعد كده من هذه من هذا المرض، ونسبة الشفاء عالية جدا جدا، والمريض بينتهي منه هذا المرض نهائيا. يعني ممكن يمارس العلاقة الزوجية بتاعته عادي، مفيش أي مشاكل خالص. طيب بالنسبة للمرحلة الثالثة، وده زي ما قلنا بيصيب المخ وبيصيب الشرايين وبيصيب القلب، احنا بندي بنسلين مائي 4 مليون وحدة كل 4 ساعات في الوريد لمدة أسبوعين. وهذا العلاج يعتبر علاج ممتاز بالنسبة للمريض في المرحلة الثالثة. طيب بالنسبة في بعض العلاجات أو بعض الحبوب ممكن تجيب نتيجة مضادات حيوية زي الدوكسيسايكلين. يعني الدوكسيسايكلين في بعض الحالات بنديه لو المريض عنده حساسية شديدة من البنسلين، بنضطر نلجأ للدوكسيسايكلين. بندي 100 مللي جرام قرص صباحا ومساء لمدة أسبوعين في المرحلة الأولى والثانية والمرحلة الأولية من الكمون. المرحلة المتأخرة من الكمون بندي قرص دوكسيسايكلين 100 مللي جرام صباحا ومساء لمدة شهر. لكن الدوكسيسايكلين مع الأسف ما يقدرش يعالج المرحلة الثالثة من الزهري. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.